تخيل معايا يوقف عليك شي حد ويقول لك تاخذ هاد 1000 درهم ولا تدوبلها لشي واحد 10 قديمة واقف عليهم اكثر منك، اشنو تختار؟ هادشي بالضبط اللي دارت ماجيكس في تجربه اجتماعية 100% عفوية بمناسبة 20 عام ديال العشرة معاكم. خليكم معنا. السلام عليكم اسيدي. عليكم السلام. تبغي تشارك معنا واحد التجربة اجتماعية سميتها العشرة test؟ مرحبا. مريح بك. اشنو سماك الله؟ هشام. يا شحال عندكم سنة؟ 48 سنه. كاين شي وليدات؟ جوج وليدات وبنيه. ما شاء الله. الا قلت لك انت تاخذ 1000 درهم ولا ندوبلوها لشي حد 10 قديمة ومحتاجها اكثر منك، يعني هاد 1000 درهم غادي تولي 2000 درهم لهاد السيد اللي غادي تختارو. مرحبا، ما عندناش المشكل. هذا شنو الشيء. سميت صاحبك؟ نور الدين. علاش غادي تسبقوا على راسك؟ وحتى هو كيسبقني. شنو هما المواقف اللي فضلك صاحبك على راسك؟ طلبت منه الطوموبيل باقي نعقل في شهر 8. وكان هو بغى يسافر مع الوليدات. مسكين، وقال لي سير بعدا انت الاول هاد 5 ايام هادي، ومنين ترجع عاد باش نخرج انا، لان باقي عندي ال congé طويل وانت كتخدم. الله يكثر فهمتي؟ خير، الله يكثر خير. اتصلنا به وبغينا نمشيو عنده، نقدروا نمشيو عنده؟ نشوف الا كان مسالي. ممكن نتصل به، ولكن قبل ما نتصلوا به ما تمشيش عنده تقول له اعطيني 500 درهم. لا لا لا، ربما هو غيجي عنده ويقول لي هاك انت محتاج عليا. على بركة الله، دير لي مكبر الصوت. السلام عليكم، مسالي خويا نور الدين؟ ها لا لا، غير سولتك واش مسالي. انا موجود، مرحبا، مالك؟ بغيت نجي عندك دابا شويه. شنو عندي؟ انا موجود، انا في الخيوه. يلا راني جاي عندك دابا شويه. يلا. نعم. فين جالس؟ هو القهوة حدا دارهم، كتكون هنايا تقريبا واحد كيلومتر ما كايناش بحال. واخا نمشيو عنده. نمشيو عنده. يلا على بركة الله. بخير هشام، بخير، كي داير؟ السلام عليكم سي نور الدين. مرحبا. متشرفين. الله يحفظك، بارك الله بلي ليا الشرف. وحنا باش نعرفوك على ريوسنا، حنا فريق ديال ماجيكس. مرحبا. ماجيكس مناسبة 20 عام ديال العشرة مع المغاربة. خرجت باش تختبر العشرة ديالهم مع بعضياتهم. مرحبا بك. وحيت نتوما عشرة نقية راه ربحتوا معنا واحد الحاجة زوينة، ولكن هو راه سبقك على راسو. خويا. قلنا ليه واش انت تاخذ 1000 درهم ولا ما تاخذ حتى شي حاجة وتضوبلها لشي صاحبك محتاجها اكثر منك؟ قال لنا ما بغيت ناخذ حتى شي حاجه، بغيت نور الدين هو اللي أكثر من هذا الشيء. 1000 درهم. وهذاك الشيء علاش؟ حيت بينتوا على العشرة الزوينة والنقيه اللي بيناتكم. فماشي غير نور الدين اللي غادي يربح معنا، ولكن حتى الصديق ديالو اللي جابو لعندنا، الحمد لله. اللي جاب لعنده. الحمد لله. شكراً. plutôt. شكراً. غادي تربحوا معنا 2000 درهم الواحد. ميرسي. 2000 درهم الواحد تصرفوها بارك الله، شكرا. في العشرة ديالكم. مبروك عليكم، مبروك عليكم. هشام ونور الدين بينوا لينا بلي الفلوس كتمشي وكتجي والعشرة هي اللي كتبقى. مع العشرة test شفنا قصص كتيرة، لحظات صادقة وقلوب طيبة، وزدنا تأكدنا من حاجة وحدة: العشرة عندها ناسها، وعشرة ماجيكس مع المغاربة قوية ودايمة. كنتمناو لكم عيد مبارك سعيد، وما تنساوش سخاوت ماجيكس ما غادياش تحبس هنا. في الساشيات ديال ماجيكس تقدروا تلقاو حتى نتوما الرباح، عمرة ولا مجوهرات ديال الذهب. حظ سعيد للجميع.